دقيقة ونص. اليوم الدقيقة ونص غير كل دقيقة ونص. هاي الدقيقة ونص يمكن هلا صرت بصور المقطع شي 50 مرة. صار لي يومين عم صور وامسح، صور وامسح. بدي احكي حكي كتير بس ما عم يطلع الحكي من تمي. بس اسفي على هدول الجعارية اللي بيجيبوهم بيعملوا ترندات مشان يبيضوا صفحة الحكومة. المشكلة كلنا هلا بتلاقينا قاعدين على التيك توك فاتحين بثوث مباشرة، يعني داعسين بسفل حنكم. إلا من رحم ربي، يعني حتى اللي رحم ربي ساكت قاعد مثل القط ما بيسترجي يحكي لأنه بيتذكر قصة أبو وطن. بس أسفي على الناس المنحطة اللي بتكتب بتسب التعليقات. جاوبوني على هذا الفيديو، جاوبوني يا أولاد الكلب اللي بتسبوا بالتعليقات على هذا الفيديو. وزير العدل أيام حكومة النظام معه جوازه، قاعد ببيته، حجز ticket طيارة، طلع على المطار، ركب الطيارة وسافر. وين عايشين نحن؟ لا تقولوا لي وزير العدل بكرة سقط الحكومة وكان مشارك بإسقاط الأسد. لا تقولوا لي وزير العدل شريف. كم حكم إعدامه موقع وزير العدل؟ بس ما بدهم لا ثورة ولا ثوار، بدهم يدعسوا على كرامة الثوار، على كرامة أمهات الشهداء بهالعملة.